السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايش كنت اشي اقول لكم؟ نسيت الموضوع. سارة علوان احد المفشبكات في الفيسبوك. هذه سارة علوان في واحد من الديوثين ساكن في نفس حارتهم او في نفس العمارة الذي ساكنة فيها سارة. بدأ يهدد سارة، بدأ يستفزها بدأ يبتزها. هذا بدأ يبتزها بصورها، لأنه صور سارة عند هذا الديوث، فبدأ يستغز. هذا الكلمة الذي قلتها أول. بدأ يبتزها. بدأ يبتزها. هذا الديوث بيبتز سارة بصورها. كيف وصلت صور سارة لعند هذا الديوث؟ الله أعلم. اختلفوا العلماء. في ناس قالوا ان في بنت صاحبة سارة سرقت الذاكرة ودتها لذيه علشان هذا يبتزها. وفي ناس قالوا لا، هي عمته سرقت الذاكرة من بيت سارة ودتها لابن اخوها وقالت ضحك عليها، هددها، سرقها. وفي ناس قالوا اني رسلت صورها برضاها. الله اعلم. احنا ما احناش دارين كيف وصلت الصور لعند هذا الديوث. اهم شيء ان هذا الديوث هذا بدأ يهدد يبتز سارة علوان. بدأ يبتزها. رسلي لي فلوس ولا انشر صورش، رسلي لي الذهب ولا ديري البليزك حقكم مش ولا ادي الغسالة حقكم الغسالة ولا انشر التلفزيون. طلب حتى التلفزيون، ادي التلفزيون، ادي العصارة، ادي الثلاجة، ادي الموكيت، ادي ولا شيء. اهم شيء البنت تعبت 8 اشهر وهو سوي افعلي. البنت خلاص باعت ما فوقها وما تحتها، شطبت ولا عاد معها فلس. كل اللي معاه مع هذا الديوث ادت له علشان لا يفضحها، علشان لا ادت لها الفلوس، ادت لها كل شيء. ضبحت 8 اشهر وهو بيمص دمها. فهذه البنت ايش فعلت؟ صارت للقسم. صارت للقسم، قالت لهم في واحد في الحارة بيهددني بصوري وجالس يسرقني فلوسي ويهددني ولا انشر صوري وعيفعل وعيسوي وانا من التيلة وقد خسرت. القسم ما تحركوش، قسم الشرطة ولا تحركوا ولا حركوا ساكن، لا ساروا ولا قبضوا على هذا ولا قالوا لها والله احنا ما حاكي اخوتش، احنا ما نتخلش. هذا القسم قالوا لا والله التيلة ايش يشتري منش التيلة، احنا ما نتخلش ولا حاكي اخوتش ولا يعني ما تفاعلوش مع الموضوع. فالبنت يأست، يعني اين استشير؟ قد صارت القسم ما نفعش، ايش تفعل؟ روحت البيت وشلت المسدس، شلت المسدس وطرحته هنا جنب بزها الايسر، طخ. وكانت تشتي تقتل نفسها. شلت المسدس تشتي يعني تنتحر، خلاص ضبحت تشتي تنتحر. وطبعا هذا الفعل غلط اني تنتحر، يعني عاد الله بيحبها، لأني لو ماتت جهنم وبئس المصير، ما بش أي نقاش. هذا على ما قال الله: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك، يعني يقتل نفسه، عدوانا وظلما فسوف نصليه سعيرا، فسوف نصليه نارا. أيوة تمام. فتقتل نفسك إلى النار، إلى جهنم وبئس المصير، ما بش أي نقاش. ما يرحمك الله ولا يغفر، لا تقولوا لا يا أخي الله غفور رحيم، لا لا لا، غفور رحيم وشديد العقاب. أيوة، لأن لو أي واحد ضبح، لو أي واحد معه مشكلة انتحر، خلاص ننتحر كلنا، ما عاد أحد نموت كلنا، ننتحر كلنا. فلذلك واحد يصبر، وفي 1000 حل لأي مشكلة، ما مش مشكلة إلا ولها حل. سمعتوا القصة؟ الآن ندخل لكم في الكلام المهم. واحد، البنات الذي بيتصورين، بتتصوري ليش يا بنت الكلب؟ بتتصوري ليش؟ تتصوري ذكريات طبيعي، ولكن تصوري وانتي لابسه لبس محترم، بحيث ان تلفونش اذا استرق او صورش وصلين لا عند اي شخص ما يقدرش يهددش. حتى اذا نشر صورش ينشر عادي، صور وانتي محترمه لابسه الحجاب عادي ينشر.
ولكن عندما تتصوري وانتي لابسة نكس، وانتي في غرفة النوم، تتصوري وانتي في الحمام تحت الدش، تتصوري وانتي بتشخي، تشخ وتتصور. ليش الصور هذه؟ ليش بتتصوري هذه الصور؟ طبيعي ان الصور هذه اذا وصلت لعند اي شخص عاقل راشد طبيعي انه يهددك. طبيعي انه انت ظلت تدي فلوس انت ذي ولا شنشر ولا، وانت تخافي وتفتجعي وانت تستاهلي. انت الذي فتحت المجال لشخص ينتبذش يستفزش، مش يستفزش، هذه الكلمة التي بداية الفيديو، يبتزش. انت هذه فتحت المجال لهذا يبتزش. الصور الناس صارت أماجد صور بصدرها وبذيه، وبعض البنات وأغلب البنات هي بنفسها هي الذي بترسل صورها لا عند الناس. ولو ما يبدأوا يهددوا سرقوا تلفوني، الذاكرة نكعت وشلوها، وبيهددوا انت يا بنت الكلب الذي رسلتي صورك بنفسك. أغلب البنات بيرسلن صورها، بترسل صورها هي بنفسها، ترسل صورها، وهم طبيعي انه يعني الناس حق هذه الايام يشتي فلوس، لا هو حق حب ولا هو حق ذي، بيضحكوا على البنات فقط. ترسل ثنتين ثلاث صور بعدها يبدا يستدرجها، رسلي افعلي ذي سوي، ويدخلها الى العميق. والبنت غبيه عبيطه حماره ما تكلم شهلها. نفس هذه البنت حق علوان، هذه البنت الذي في بدايه الفيديو، ليش ما كانت تكلم اهلها؟ صارت القسم ما نفعش تكلم اهلها. فلان الفلاني مع الذاكرة حقي سرقوها من البيت وبيهددني بصوري، فعلوا شيء ما كلمت شهلها. فهي البنت هي الذي سبب المشكلة، هي البنت. ولا في ألف حل، في ألف حل. فأول شيء قلت لكم البنت هذه بيتصورين لا تخش تتصوري، وإذا تصوري صور محترمة، هذا أول شيء. ثاني شيء، لو ما الشرطة هؤلاء، لو ما بنت ولا أي شخص يصير له قسم الشرطة يبلغ، معروف في اليمن إنهم ما يتحركوش، القسم ما يتحركش. يعني ما بلا لو ما الجريمة تحصل يتحركوا. سير بلغ يا أخي فلان عيقتل فلان عيسرق بيت فلان عيغتصب فلان، ما يتحركوش. يقولوا والله لو ما يفعل نرجع نمسكه. فلو ما تحصل القتلة تحصل هذا يرجع يخرج الطاقم يرجع. ليش يا أخي؟ عندك بلاغ، جاء شخص بلغ فلان يشتي يقتلني، خلاص تحركوا ابدأوا قبل ما تحصل الجريمة. يعني شوفوا نفس الخارج، في أمريكا، في ألمانيا، في أي دولة في الخارج، عادك بتفكر فقط، بتفكر إنك تقتل، بتفكر عادك بتقول والله إن أنا نفسي، عادك تشي تقول أقتل، قد مسكوك من عينك، يمسكك من عينك الشرطي حق اعدام. ما قد عادك بتفكر، عادك يعني ما قد فعلت ولا قد عادك بتستشير نفسك وقدك في بيت خالك. فالدولة حقنا يعني احنا نشكر الامن الصدق، يعني متحركين. وزارة الداخلية في المناطق اللي احنا فيها ما شاء الله الصدق، يعني امن وامان وذي. ولكن لو ما يكون يجي لكم شخص يبلغ يفعل ذي اتحركوا. وللعلم ان هذه القصة حق البنت في تعز في المناطق اللي مسيطرين عليها، الذي بيقولوا انه مش شرعية، هانا مشيها. فهذا الكلام لهم ولنا. اي شخص يبلغ كذا هيحصل هيسوي، تحركوا. مش لو ما تحصل الجريمة، نفس حق 1000 قضية حصلت، ماشي نذكر اسامي، يبلغ إذا ما حد يتحرك، لو ما ترجع الفاس في الراس يرجع يتحرك. وهذا الكلام الذي حبيت أوصله لكم. وأي جريمة تحصل بسبب البنات، هن سبب الدمار. وأما بالنسبة لبنت علوان هذه، إحنا نعلن تضامننا معها، ولكن ليس تضامن كاملا، ربع تضامن، ربع. لأني هي أني رسلت صورها بنفسها، يا أني تصورت صور مش تمام فخافت من هذه الصور. ليش تصوري هذه الصور؟ حتى لو مش انت الذي ارسلتي صورك بنفسك، يمكن قد يكونوا انهم سرقوا الذاكره من بيتك، صح، ولكن ليش تصوري هذه الصور؟ ليش؟ ذكريات لايش؟ بعض البنات هذه تصور جحرها، تتذكري جحرك، ليش الصور هذه؟ يعني ذكريات العيش وانتي بالنكس. كيف ذكريات الوش فقط، تتذكري وشش الوش، تتذكري مش تتذكري الحاجات التناسلية. فهذا الكلام الذي حبينا نوصل لكم. تصورن صور بحيث واحد يوقف مع هذا
القضايا مع البنات هذه الذي بيضحكوا علينا الرجال، نوقف معاك زينا، لكن انت اللي فتحت لنا المجال. وهذه الايام كثير، مش الا هذه القضيه حق بيت علوان، لا، في 1000 قضيه نفسها. هنا البنات الذي تفتح المجال وبعدها تبكي، هن هكذا البنات، هكذا البنات، يعني إن كيدهن عظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.